معكم اليوم بغرسة جديدة. اليوم واش راح نديرو مملحات، مجموعة من لي سالي نديروهم اون سول بات. دوك الحاجة الأولى راح نشوفوها كومون بريباري هاد لاباط. عندي هنايا 500 مليلتر تاع حليب دافي، رايحة ندير عليها مغرف تاع سكر وزوج معالق تاع الخميره، زوج معالق صغار ولا غرفه كبيره تاع الخميره. كندير مغرفه كبيره شويه نعمرها ونخلط هاد لو ميلونج تاعي ونزيد عليه كاس تاع لافارين. نخلط اون فوا الخليط تاعي يولي اوموجين نغطيه بابيي ونخليه. نغطوهم بابيي فيل، نغطي لو ميلونج تاعي بابيي فيل ونخليه يخمر، نخلوها 10 مينوت. ابري 10 مينوت نكملو لا بريباراسيون تاع لاباط. 10 مينوت وليت لاباط تاعي، شوفوا كيفاش لقيتها خمرت ودارت دي بولدير. هنا نعرف بلي خمرت. دوكا واش ندير لها نص كاس تاع الزيت وندير مغرف تاع الملح. من قبل ما درتلهاش الملح باش تخمر لي، ندير مغرف تاع الملح وبديت نزيد في لافارين حتى تنطم لي العجينه ديالي. كاس، هذا الكاس الاثنان، هذيك لاباط تاعي بعد ما طميتها شوفوا كيفاش تجي، ماشي حاكمه روحها بزاف. خدات لي 5 كيسان تاع الفرينه، انا درت اون كونتيتي. اذا حبيتو تنقصوا دونك ما ديروش 500 مليلتر تاع الحليب، ديروا 250 300 جوسكا 400 هكذاك. هاي ديك لاباط تاعي نزيد نخليها تخمر ونولوا نشوفوا كيفاش نشكلوها. هذيك لاباط ديالنا بعد ما خمرت البنات شوفوا كيفاش خمرت غير بنا. دوك واش ندير نديكازيها هنا ونعاون روحي بشويه لافارين ولا شويه زيت ونرفدها ونحطها فوق لو بلان دو طرافاي تاعي. نسقمها برك شويه هكا فوالا ونقسم. واش ندير راني حنقسم لاباط تاعي على 5 ولا 6 وشاك بول انا حندير بيها ان تيب دو سالي. نغطيهم باش ما يضربهمش الريح ونخليهم ونشوف. دوك تشوفوا معايا شاك تيب واش رايحين نديرو به. فوالا هذه ديروها دي ميني كرواسون. فوالا هكذا نفتحوها هنايا باش تجينا لا فورم تاعنا تاع الكرواسون. فوالا ونعمروها فروماج ولا طون ولا الحاجه اللي حبيتوها نتوما، الحاجه اللي حبيتوها عمرو بها. انا ندير 2 مورسو هكا تاع فروماج. بسم الله ونغلق لو كرواسون تاعي. فوالا ونحطهم مع دوك لي ميني برجر في البلان. انا نكمل كامل لي كرواسون تاعي ونشوفوا التروازيام تيب دو سالي. هذيك لا تروازيام بول تاعي كيفاش حليتها البنات افيك دي زونبورت بياس. انا حنقطع هكا، حبيت نديرها دي ميني بيتزا. فوالا نكملهم كامل ونحطها في لو بلا. دوكا باش ندير ندهن هذوك لي برجر تاعي بالبيض وشويه خل
دهنهم مليح. فوالا وندير لهم شويه جلجلان. هادوك لي ميني كرواسون تاني ندهنهم. فوالا وندير لهم شويه ساندويتش. هذيك البيتزا نديرها شويه صوص طوماط كنت موجدتها على لافونس. فوالا وندير لها شويه مايونيز شويه طون. فوالا وندير لها وحده زيتون وهذاك لو فرomاج غابي نخليه على لافا باش يقعد لي يبان بيان فيها. فوالا ونزيدو لها زيتونه، تحبوا تزيدوا لها معدنوس كيما حبيتو. فوالا انا كي بديت ندير لي فورم تاعي تاع لي صالي كنت شعلت الفور تاعي سخون نحطهم يطيبوا ونكملوا لو ريست. واش نديرو بلا كاتريام بول نديرو بها دي شوسون. انا جافي دو بولي فضل لي من البارح مجواز دونك فتتو كامل درتلو شويه معدنوس شويه فرomاج وريحه نحشي به هاد لي شوسون ديالي. فوالا نجيب اون بورت بياس ولا بول ولا كاس ولا حاجه اللي حبيتوها قد ما راكم حابين ديروها. فوالا تقطعوهم ونعمروهم داخل ونغلقوهم هكذا. غلقت لي ميني صالي تاوعي لي ميني سوفلي ولا لي ميني شوسون ونغلقوهم بالفرشيطه باش ما يتحلوليش في الفوق. كيف نحطهم في البلا وندير لهم شويه بيض وشويه ساندويتش. فوالا شوفوا البنات هادو كيفاش درتهم. حنفتحهم بالحلال هكذا وحده نفتحها نعطي لها هكا اون فورم اوفال بيضاويه هكا ما نكبرهاش بزاف. نعمرها داخل فرomاج بلون. فوالا ونسيي نغلقها من لي كوتي هكا. شوف هكا نغلقها من هاد الكوتي ونغلقها من هاد الكوتي ونطلع هادو شويه. فوالا هاي ديك لا فورم اللي تولي عندي. بسم الله نرفعها. فوالا هاي ديك لا فورم اللي ولات عندنا نحطها في البلا ونكمل الاخرين ونشوفوهم. شوفوا البنات بقات لي شويه لاباط قطعتها بلون بورت بياس وشنو خليتها شويه ليبيزور تاعها خشينه. سخنت مقله حطيتهم في هذيك المقله يطيبوا. فوالا يتحمروا لي من جهه نزيد نديرهم من الجهه الاخرى. شوفوا البنات كي تحمروا قلبهم بالعقل برك باش ما تحبط لهمش هذيك النفخه تاعهم ونخليهم يطيبوا غير بالعقل باش يطيبوا لي لداخل. هذيك البنات لي صالي تاعي بعد ما خرجتهم من الفور هذيك بيتزا ستلها فرomاج غابي. شوفوا كيفاش جاو هذوك لي بتي شوسون وهذوك لي باكيت دو فرomاج وبنا لي ميني كرواسون وهذاك البرجر. شوفوا كيفاش جا هايل لاباط هذه هايله. وهذا البطبوط تاعنا. دوك تشوفوا كيفاش نعمر البطبوط ولي برجر ونحطهم في لاسييت دو بريزونطاسيون. فوالا شوفوا هذاك البرجر تاعي كيف فتحتو. شوفوا كيفاش راهو داخل هايل وطاب بيان. وهذا البطبوط تاعي طاب فارغ داخل. دوكا كيفاش رايحه نحشيهم راح ناخذ حبه تاع البرجر هذيك ندير لها شويه برك تاع مايونيز هكا. نحط ورقه تاع الشلاضه هذه سولون لوطخ غو كل واحد كيفاش يحب البرجر تاعو يكون. انا حبيت نديرو هكذا شلاضه. ندير وحده تاع لا فيوند هاشي كنت طيبتهم من قبل
درت لهم شويه بصل شويه لي زيبيس وقليتهم، ونزيد لا طوماط، ونزيد وحده فروماج سبيسيال برجر. فوالا نزيد وحده فروماج تشيزي سبيسيال برجر. نغلق البرجر تاعي وندير من الفوق هكا. فوالا وانتوما ولوغو تاعكم كل واحد كيفاش يحب يديرو. فوالا شوفوا الريزولطا هاوليك. فوالا وهذاك البطبوط خيرت نديرو برك بشويه باتي. فوالا نشوفوهم في لاسيت دو بريزونطاسيون. الريزولطا فينال تاعنا البنات لي 6 تيب دو سالي بون سول بات. فوالا يجوا الله بالطبع والشان. جيسبر تسيوهم تعطوني رايكم، ديروا جيم يا ابوني لاشين تاعي. شهيتكم في الجنه ان شاء الله. صحه فطوركم.